مشاهدينا الكرام، المنتخب المغربي كيتعاند مع البرازيل في اللعب في الطريقة البرازيليه. المغرب اليوم مع هولندا غيكون ماتش كبير، والبرازيل لعبه مع اليابان غيكون ماتش كبير عالمي. فينيسيوس جونيور اليوم غيقول الكلمة ديالو. فينيسيوس جونيور غيكون اسطورة بحال رونالدينيو، بحال ريفالدو، بحال رونالدو. والصراحة المنتخب البرازيلي منتخب كبير، وهذا المنتخب البرازيلي عنده ما يقول وبامكانه يوصل للعالمية خوتي. والصراحة كارلو انشيلوتي بين على الخدمة ديالو، بينها مع المنتخب البرازيلي. ونيمار، نتمناوه يلعب حتى هو مع المنتخب البرازيلي، واسطوره هو من اسطورة البرازيل. والصراحة المنتخب البرازيلي ممكن يدي هذا العام كاس العالم، ورونالدينو اسطورة من اساطير البرازيل، نتمناو حتى هو يكون كيساندهم في كاس العالم. رافينيا مازال ما بانش بزاف في هذا الكاس العالم، بان فينيسيوس، بان بزاف فينيسيوس، بانت خدمة كبيرة دارها فينيسيوس. والصراحة فينيسيوس مع كيتنافس مع المغاربة، مع اشرف حكيمي، مع سفيان مرابط، مع ايوب بوعدي. والصراحة المنتخب المغربي بان منتخب كبير، ومنتخب البرازيل حتى هو منتخب كبير. والصراحة نتمناو المغرب يفوز بكاس العالم، وتكون افريقيا اول بلد يفوز بكاس العالم، هي المغرب اول دولة افريقية تفوز بكاس العالم. وهذا الصراحة كنتمناوه، ونتمناو المنتخبات الافريقية كامل يطوروا اللعب ديالهم. والمنتخب المغربي كيلعب بالطريقة البرازيليه، والصراحة الطريقة هذه كتعطي المتعة وكيتمتع الجمهور، وكيكون بزاف ديال الفراجه واللعب كيكون زوين. والصراحة المنتخب المغربي منتخب قوي. وتحياتي خوتي المشاهدين، كنشكركم.